شلون عايش ودي اقول من انسئل، ميت يباوع على الانسان العدل، وبابتسامة كاتل مخلص الحياة من يحط سلاحه بيد المنكتل. الدنيا ويا الصعب سهلة تصير حيل، واصعب من الدنيا ماكو يا السهل. كون اخلص عمره عامل بالمثل، ومثل ما يشتعل ومثل ما ينغسل بالماي التراب، بالتراب الماي يريد ان ينغسل. تنام ماي ومثل تنام ماي تصبح على وجوه نار، تنام شمعة تلقى راسك مشتعل. الناس على الحبلين، الناس على الحبلين تلعب، وانا وين؟ اللي يعثر على القاع يمشي على الحبل. بوسط هاي الظلمة والهم والنفاق، الأعمى شفته يباوع بعين العقل. شيل همك، شيل همك وحدك يخف، والصديق من يشيل همومك تحس بثقل. والكلام اوزان، باكر من تطيح حكاية خشنه تزود عليك الحمل. تلقى ناس والكلام اوزان، باكر من تطيح حكاية خشنه تزود عليك الحمل. تلقى ناس تكبرك الاف السنين، وتلقى ناس تفزز بروحك طفل. ازعل على اللي يسوى وابعد، لا تخاف، مو عزيز المن بد ما ينزعل. تدعي توصل مرحلة بوقت الصلاة، مو صلاتك كون عذرك ينقبل. هيج عايش، عايش ودي اقول من انسئل، وبابتسامة كاتل مخلص الحياة من يخلي سلاح بيد المنكتل.